مكان تعيش؟ عربي ما أعرف. أقول في أي مكان؟ من مدينة المنورة، من أفغانستان. أفغانستان. نعم. هذا ابنه؟ هذا ابنه. نعم. من الولادة ما يسمع من الولادة ما يسمع هذا، ولا سمع ولا تكلم. إن شاء الله إن شاء الله إذا طاب ادعونا. إن شاء الله. إذا ما طاب بالفارس هم يتكلم بالأفغانستاني. يقول هذا من الطفولة ما يسمع وما يحكي. یکی از بچه‌ها قاری صاحب است از ولایت چی کنه بلا تا بالا گپ زدن نمیتونه و نمیشنوه. ان شاء الله به توسط این شیخ ان شاء الله باذن الله ان شاء الله به سر گپ میاد. ان شاء الله. ان شاء الله. شيخ بسم الله الرحمن الرحيم. ما يسمع وما يتكلم. ما يسمع ولا يتكلم. يا رب أنت شافي. إحنا الآن في مدينة مباركة، مدينة النورة، قريب عن الحرم. بإذن الله تعالى سنحاول إن شاء الله يسمع ويحكي. إذا سمع الحمد لله، ما يحكي هم مشكلة، يحكي خلال أسبوع أسبوعين شهر. إن شاء الله. إذا إنسان ما يسمع كيف يتكلم؟ يقول له بالفارسي حتى اگر کسی که بالآخر که نشنوه گپ زدن نمیتونه به خاطر از أول مرة إن شاء الله يسمع وبعدين يحكي. إن شاء الله. أقول أبوه حتى أول ما يشنوه بعدين هذا من الولادة ما يسمع، يعيشون بأفغانستان. وهذا هم بالبخارى. قد حلوين هالبخارى حبيبي. يا ربي أنت الشافي وأنا السبب، اشفيهم يا أكرم الأكرمين يا ذو الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفيني وإذا مرضت فهو يشفيني وإذا مرضت فهو يشفيني. يا رب أنت الشافي. أنا ارجعوا إلى التوحيد والقرآن والسنة. آخر رسالة لكل بشر الإسلام: يا أيها المسيحيين يا أيها اليهودين ارجعوا إلى الله. الشفاء من عند الاحتمال هسه يطيب، احتمال ما يطيب، بس إني عندي يقين هسه سمعه ينفتح، بس لسانه ما أعرف يطيب له ما يطيب، بس إن شاء الله إذا سمعوا انفتحت ولسانهم يتكلم إن شاء الله. يا الله. وإذا مرضت فهو يشفيني وإذا مرضت فهو يشفيني. يا الله. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. مشني كم يجي؟ اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. إيه مشني. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولا مشنوي؟ مشني. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. يلا يلا قل الله. الله. بس شو بقولك؟ شو بقولك أنا؟ الله. نساء. الله. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الله. الله. بس بقولك إيه الله. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. نحاول وياه إن شاء الله. اللهم صل على محمد. يلا الله. الله. وقلت الله. أنا الله. شيخ الله. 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 وقلت الله. ها أنا إيه شيخ الله. الله. تبغي الله. ها الله. الله. شرم يكوني. شرم يكوني. وإذا مرضت فهو يشفيني وإذا مرضت فهو يشفيني. ها إيه الله. مية يسق ما تقولش مية
اسمعوا. وإذا مرضت فهو يشفيني وإذا مرضت فهو يشفيني. الحمد لله. الحمد لله. اللهم صل على محمد. الله بقي الله بقي ايه الله الله. ايه الله شم يستحي. ها يلا لا تستحي. ايه يا الله بقي هذا يستحي الله. يستحي شويه. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. يا الله. اللهم صل على محمد. يلا الله. بقي الله بقي الله الله. ايش الله هذا الشيخ الله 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 أكبر الله أكبر. ما شاء الله. يلا سبحان يلا الله. يلا جارة يلا. سبحان الله. الله. بقي الله بقي اللهم صل على محمد. مرة ثانية مرة ثانية. إيه أها. ايه مية اللهم صل على محمد. استهلك يا ولد. ايه اسمه يستحي. مشكلة. وصلى الله على سيدنا وعلى حبيبنا محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول مرة يسمع كان ما يسمع أبد. الله أكبر. فرحان. سبحان الله. أبد ما يسمع كان أبد. أول مرة يسمع. أول مرة إن شاء الله يسمع هذا. مبروك إليكم. بس يستحي. يقول لا يستحي. يقول يستحي. يقول شربنا كنا باخوة. بقي الله يا بقي إيه إيه. لسه الله. بقي هنا شيخ كوكو الله الله. الله. شارمناكو الله بقي بدخنه الله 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 أكبر. وصلى الله على سيدنا وعلى حبيبنا محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول مرة ابنك يسمع ماكو سمع. هذا أول اسمه أول مرة. أول مرة. اللهم صل على محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.